السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى وجديدة في المطبخ المغربي مع إيمان. كيف الأحوال؟ كيف عاملين؟ ما الأخبار؟ إن شاء الله يا ربي طمنا عنكم بكل خير وتكونوا بأسعد الأحوال إن شاء الله. اليوم ما غاديشين ما تكونش عندنا وصفة، ولكن غنبقاو في إطار المطبخ. غنعملوا اليوم واحد الوصفة للبرد كيف ما شفتوا في العنوان، للكحة. وهذه الوصفة الحمد لله أنا ما جبت لكم إلا ومجرباها مليون في المية الحمد لله 3 أيام، وخصوصا الكحة ما كتبقاش الحمد لله. كيف ما لو متابعيني عارفيني في الفيديوهات السابقة كان صوتي رايح والكحة يعني بصراحة كنت مبهدلة لكن الحمد لله ما عملت هذه الوصفة 3 أيام اللهم لك الحمد. يعني الحمد لله. فقلت يعني نقول لكم يعني اللي مريض وكنعرفوا في هذا الجو كيف ما قلت ديال الشتاء الكحه الصوت كيتبدل كيتبح، فجيتكم بهاد المكونات هذه اللي متوفره عندنا في مطابخنا كاملين الحمد لله. مكونات بسيطه جدا. اذا هنايا كيف ما كتشوفوا عندي زنجلان هذا الابيض، سنجلان السمسم. ما يستحسن يكون هيدا بيض، ما يكونش محمص يعني يكون بيض باش يعطي نتيجة فعالة. وعندي الحبة السوداء، الحبة السوداء هي حبة البركة. والزنجبيل بودرة وزيت الزيتون. يعني هانتوما كيف ما شفتوا هنايا مكونات سهله ويعني متوفره الحمد لله عندنا. اذا اول شيء غادي نجيب هاد رديمه ازازه هيدا صغيره، طبعا تكون معقمه وغسلينها بالماء السخن ومنشفينها مزيان. هاد الوصفه على فكره 3 ايام، فهمتي؟ ما نعملش كميه ونخليها، لا انا نعمل على حسب يعني كنتي مقدار صغير اللي غادي نستعمله في خلال 3 ايام. اذا بسم الله على بركه الله. اول شيء نفس المقدار خصو يكون مثلا معلقه صغيره، هذه القياس، هذه معلقه صغيره ديال الزنجلان ومعلقه صغيره ديال حبه البركه ومعلقه صغيره عامره ديال الزنجبيل. يتهرق لي هذا، اوبس ماشي مشكل، حيد هادو. صافي هنايا كيف ما حطينا هادو. دابا غادي نحط زيت الزيتون، تقريبا 4 ديال المعالق او 5، يعني كل ما كثرتوا زيت الزيتون كل ما احسن. انا قلت لكم هاد الوصفه 3 ايام. انا عملت هنايا 4 ديال معالق كبار، 4 معالق كبيره. غادي نغطيها هيدا، نسدها مزيان ونحرك. صافي نتوما كتشوفوها هي. اذا هاد الوصفه هذه انا قلت لكم 3 ايام فقط. وحده على الريق الصبح والثانيه تكون بالليل قبل النوم. ما تجيو تنسوا خذوا واحد المعلقه واحده على الريق في الصباح. بصراحه انا قلت لكم مزيانه بزاف وانا مجرباها، والحمد لله كتعطي نتيجه فعاله. وعلى فكره ممكن تعطيوها حتى الاطفال ديالكم لانها مكونات طبيعيه وماشي شي حاجه اللي هي مضره اللي غتضر الاطفال ديالنا. صافي انا هذا الفيديو عملت لكم اليوم وقلت ضروري نشاركه معكم لانه مفيد بزاف ويقدر يعني يفيد
يفيد يعني الناس اللي عندهم هذه المشكله ديال الكحه، وخصوصا الفصل الشتاء كيف ما قلت في الاول. وصافي، وهيدا كنتمنى تعجبكم لا فيديو ديال اليوم، وكنشكركم بزاف بزاف على التتبع ديالكم وعلى التعليقات ديالكم. ربي يخليكم وربي يعطيكم ما في نيتكم. وصافي، وهيدا غادي نسالي هذا الفيديو او هذه الوصفه ديال اليوم المفيده والفعاله، كنكررها فعاله جدا، لا 3 ايام فقط. الحمد لله. وربي يشفي كل مريض، وشكرا لكم، ونقول لكم باي باي، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.